السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايرين الوالدين؟ الحمد لله والشكر لله. اولا وقبل كل شيء كنشكر الناس اللي مشتركه في هذه القناه، اللي مخلياني دائما في قلبي. نتوما راه ما كنساكمش، كنبرك حتى نشبع، ولكن رانا الظروف، وكنخرج لكم الفيديوهات ونشارك معكم كل شيء. كنشكركم جزيل الشكر، وباللايكات ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم كنشكركم بزاف. والناس اللي جديده كنقول لكم دخلوا اشتركوا في هذه القناه باش يوصلكم دائما الجديد، وخليو تعاليق زوينه ان شاء الله. خوتي خواتاتي، وانا جيت نشارك معكم هذا النهير الزوين ديال كل ام اللي كتفرح بوليداتها. انا عندي اليوم عيد الميلاد ديال ولدي سامي، اليوم 6 في شهر اليوم 7 في شهر 11 عنده عيد الميلاد. اللي تزاد، زعما اللي تزادوا في عمره عام تاني. وكنشكركم جزيل الشكر الناس اللي اتصلوا بي الصباح، ولا من كل بلاصه اتصلوا بيه وكيهنيوا ليا ولدي. شكرا وزعما شكرا بزاف خوتي خواتاتي. وكيف ما جيت نقول لكم، حنا ما درناش هنا في البيت ديالنا لان الظروف ديال هادشي الوباء كيطلبوا من عندنا واحد شويه اللي خصهم يكونوا عندنا. ولكن حنا الظروف ديال البيت كيكون زعما صغير، وما عنديش داك دابا راه بغيت تحول لمدرسه جديده وعندو صحابو جداد. داكشي كيف ما عرفتو حنا درنا برا الدار. آه، الدراري ماشي بزاف، شويه تاع الدراري، انا وباه هو ودراري 7 الوليدات، ماشي بزاف كما كنقول دائما، ماشي بزاف. هادوك السبعه راه فيهم الخير والبركه، داكشي اللي بغاو كلشي. وهاد النهار داز زوين خوتي خواتاتي. كيف ما كنقول لكم رانا فرحانه كاي ام تزاد ليه عام في عمره. وكنتمنى ان شاء الله يكونوا كلشي الوليدات حتى هما يكونوا قاريين وفرحانين، والامهات يفرحوا بوليداتهم على قدر المستطاع. راه ماشي حنا غنقولوا راه حنا درنا ليه شي حاجه ما كايناش ولا شنو، راكم عارفين على كل واحد على قد حاله. مشينا بداكشي اللي على قدنا، وهكا فرحنا حتى حنا بهذا النهار. وانا مولفه كنديروا ليه في البيت ديالي، كنديروا ليه مع صحابو داكشي اللي كان باقي في الابتدائي في الاعدادي، دابا تبارك الله في الثانوي. واش غنقول لكم، راه وليدي تزادوا عام في عمره، فرحانه كجميع الامهات. الكادوات شرينا، ما شرينا بلي جينا من المغرب لدابا، راه حنا شرينا بزاف. وزعما ماشي في امكانياتنا نشريو كل شيء اللي هو بغاه، شرينا داكشي اكثر من جهدنا. ووصلنا حتى لعيد الميلاد قلت علاش لا ما نديروش برا، حنا نفرحوا نخرجوا منا، نبدلوا شويه الجو تاع الدار وداك الشيء. وفرحنا برا ومع صحابو كيف ما كتعرفوا. كنتمنى لكل الوليدات يا ربي تفرحهم، يا ربي تنجحهم، يا ربي يكونوا فرحانين وسعدانين. راه واحد شويه كيف ما كنقول دائما، شويه الوليد راه كيفرح وكيكون زعما بخير وعلى خير كيبلي كيشوف الوالدين ديالو حتى هو. وانا راه ما كنساش هذا النهار، لان كيف ما عارفين الغربه وتكون بحال شي فرحه ما كتلقاش حتى عائلتك اللي كتشارك معاك هذا النهير. ولكن الحمد لله واخا ما مشاركينش معنا بالمجيء ديالهم، راه مشاركينا بالقلوب ديالهم. كلشي كيتصل، كلشي فرحان، كلشي كيقول لسامي زعما سنه سعيده، ولا صحاب وكيف ما قلت ولا العائله وكلشي. وكنشكر الناس كلشي جزيل الشكر اللي اتصلوا بيه وفرحوني وكبروا لي بولدي، الله يكبر بيهم خوتي خواتاتي. وكيف ما كنقول راه داك الشويه راه كيفرح الوليدات. حنا درنا برا، رانا عارفين حنا ما غاديش نمشي واحد الريستوران اللي غادي نطلبوا فيها داك الشيء ديالهم، الحلوف واللحم ديالهم وهذه هنا. مع كامل الاسف ما حداناش الحاجه اللي هي حلال وزعما كيكون دايرينها المسلمين. وهذه مشينا حنا البلاصه اللي فيها الحوت. دوماندينا الحوت، وديت انا الحلوه ديال ولدي حطيتها لهم باش يحطوها لينا، وجدوها لينا وكلشي، وداروا لنا داك الاجواء زوينه وكلشي. والحمد لله داز زوين. واخا كتنقصنا العائله اللي هي زعما العائله اللي كتكون حداك وقريبه لك وكلشي، ولكن مع كامل الاسف حنا وحدنا. وكان الحمد لله ونشكروه. ما يبقاش فينا الحال، لان وقت هذه حتى هي خصنا ندوزوها، ماشي مشكل. واخا وحدنا راه حنا درنا الوليدات داكشي صحابو، ماشي مشكل. كيف ما قلنا راه شاركوا معنا حتى صحابو، وباش يبقى وليدي على خاطرو. والكادو الاول والاخير ديالو، حيت الله دابا تقريبا واحد 15 يوم الله شرينا ليه الموطور، وما نقدرش نبقى ندير كي قلت لكم اكثر من جهدو. شرينا لي داك التروتينات، شرينا كلشي. قلت ليه شنو باقي خاصك اوليدي؟ كيقول لي ماما راه خاص بزاف الحاجات وغادي يبدا يعدد ليا ويقول. قلت لي نو، قلت لي لا صافي بارك، هذا الشيء اللي غنديروه هو اللي غنمشيو نديروه برا ان شاء الله. وخرجنا تغدينا على برا حنا وصحابو، داكشي اللي قالها ليهم حتى لاخر لحظه عاد قالها لهم، ماشي زعما عالمهم ولا شنو، حتى لاخر لحظه
وقالها لصحابو داهم معاه، وهادشي اللي كاين. مشينا حنا ريزيرفينا وهضرنا زعما ويوجدوا لينا النهير ديالنا، حتى حنا ضحكنا ولعبنا وكلشي كيف ما قلت لكم، حيت جات بالحد وكيكونوا كلشي ريستورات عامرين. حنا خدنا حنا هما مع 7 الولاد وحنايا جوج، انا وباه، هو ولدي بصحابو 7 وانا وباه صافي 9. ماشي بزاف، ولكن تبارك الله راكم عارفين الوليدات بغيت هذا بغيت هذا، درنا لهم داكشي اللي كيرضيهم ومشاو فرحانين وناشطين، ومازال راه باقيين خليناهم وحنا جايين انا وباه شويه زعما كيف ما قلنا راه حنا خاصنا نكونوا حاضرين، ماشي غنجلسوا معاهم في الطابله وداكشي، حنا راه كان زعما مراقبين الوليدات وواقفين حداهم، راهم تبارك الله راه ولاو عزاره، ماشي باقيين صغيورين، راهم عزاره تبارك الله، وحنا واقفين زعما باش نوقفوا مع ولدنا كاين تماكن وداكشي، ونتمناو ان شاء الله يكون كيف ما بغينا ناجح لينا في المستقبل ديالو، وان شاء الله كلشي الوليدات كيف ما كنتمنى، راه ربي فوق مني كنبغي الوليدات كلشي يا ربي كلهم يجيو فرحانين وقاريين. والقرايه بلا قرايه راه بنادم ما يقدرش يعيش، راه كيقول المثل الراس بلا قرايه كيف واحد الحاجه ما عرفت بلا دوايه، ما عرفت كيفاش كتقول لها واحد الوالده، ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليها. وكنتمنى ان شاء الله الوليدات يجيو قاريين وفرحانين. وانا خرجت هذا الفيديو راه واخا بحال هكا كيقولوا لي خرجي عباني لينا عاد تكوني خارجه عاد باني، وداكشي راه مع الظروف كيف ما قلت لكم، الظروف ديال العمل والوقت ما كيسمحش، وراكم عارفين واحد الضغط كثير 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 هاد الايام. راه دابا نخرج لكم حتى فيديو ما نديرش كلشي في الفرحه ديال ولدي وداكشي، رانا فرحانه كيف ما كنقول لكم. وكنشكر كاع الناس اللي اتصلوا بولدي وفرحوني وكبروا بولدي، كنقول لهم الله يكبر بكم والله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم، وتشوفوا الوليدات ديالكم هما فرحانين وسعدانين. واختي حتى صيفطت ليه واحد داكشي في داكشي ديال اللي ولا في التصويرات ديالو هادي وهادي، وذكراته بالذكريات ملي كان صغير، لانه كان معلق بختي بزاف وما قدرش نبكي لكم كان معلق بختي بزاف، وبلي بدا كيكبر كيقول لي ماما راه ما بقاتش كتبغيني هادي، وانا كنقول ليه لا وليدي راه كتبغيك. هو دائما داك الاحساس بقى كيحس به بلا راه كانت هي اللي كتموت عليه، هي اللي كتبغي كلشي، وبقيت بشويه بشويه تحيدت منه. لان كيف ما عرفتوا كاينين الوليدات تاع خوتي وهادي كيقول لي لا ماما صافي راه نساتني اختي ودي اختي نورا راه معروفه، اختي نورا راه كبرت لي بولدي هي البارح، زعما ما نقولش لكم فكراته بزاف د الحوايج، وصوبت لي واحد الكادو اللي هو ريغالو كيف ما كيقول زوين بزاف، وجوه اتصالات ومكتوبين بالعربيه. ولدي كيفهم العربيه مليحه العربيه كيفهمها، ولكن ما كيقراهاش. انا قلتها لكم انا ولدي ما كيقراش ليا العربيه، ما كيعرفش حتى حرف من العربيه. وجاي مع الصباح ماشي الصباح، هو راه ما فاق، حنا قلنا مشينا مع 12 ونص من هنا خرجنا، فاق تقريبا مع ديك 10 ونص ولا 11 هكا، كيدوش هادي ويقول لي ماما شوفي شنو صيفطوا لي صحابي وصحابهم طاليان، داكشي ترادوتشي بالطليانيه العربيه، وكلهم سنه نو ماشي سنه سعيده، عيد الميلاد سعيد، عيد الميلاد سعيد، كلشي مصيفطاني بالعربيه لانه عارفين هو مغربي. كيقول لي كنفتخر مغربي، ولكن ماما علاش لي ما قريتونيش العربيه، علاش لي ما تفهموهاش ليا؟ وانا كيف ما قلت لكم مشيت انا احنا ما عندناش الوقت، مشيت دخلته الجامع كيف كاع الوليدات باش يتعلموا العربيه، ولكن كان عندهم واحد الظروف اللي هي كانوا كيخلعوهم بزاف الدين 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 الدين، لان بغاو يدخلوا لهم واحد الدين ماشي بواحد السهوله باش الدراري غادي زعما يحبوا. هو ولدينا قاري القران، حيت في العطله بحال هكا ملي كان كيمشي للمغرب كندخلوا لواحد السكويله قريبه لنا باش ما يبقاش يلعب ليا في الزنقه. انا كنخاف، عرفتوا الوليدات وعرفتوا بلي كيتجمعوا داكشي كيكون المشاكل بزاف. معلم ليا القران مزيان، القران معلمه ولدي ربي فوق مني كيقرا لي القران، كيشهد في الليل، داكشي زعما اللي بغيت انا هو عارفه ليا. ولكن العربيه ما كيعرفش الالف من الزروطه بالعربيه، ما يعرفش يقراها، يدوي بالعربيه زعما كلشي بالعربيه، مي باش يقراها ولا يكتبها ما كيعرفش ليها. وكيقول لي ماما شوفي شنو كتبوا لي صحابي، شوفي جات هو غريبه كاتبين لي بالعربيه هما طاليان، وصيفطوا لي داكشي مع ترجموها لي في التليفونات كيف ما فاهمين، ترجموها لي بالعربيه وكلشي فرحانين معاه. ودابا خليناهم باش يكملوا فرحتهم، وجيت انا وباه، وجيت انا نقول لكم راه ولدي عنده عيد الميلاد اليوم، وزعما باش كلشي الوليدات ان شاء الله يكونوا فرحانين. وانا كنقول ليه هو زايد في النهار ديال ولدي
نهار 7 في شهر 11 كنقول لي انا اوغوري، وكنقول لي سنه سعيده، كل عام وانت تكون ان شاء الله بخير وعلى خير، وعيد ميلاد مبارك سعيد للوليدات والوليدي والوليدات المسلمين كاملين يا ربي. ديرهم في كفه وحده، الوليدات كلهم يكونوا في كفه وحده يا ربي، يكونوا حتى هما فاهمين وواعيين وقاريين. لان كيف ما شفتوا هاد الشي بنادم اللي ما كانش قاري ولا ما كانش واعي راه ما كاين لا حياه لا والو. ولاد كيمشيو في واحد كينحرفوا لشي طريق، كيكونوا عندهم واحد العقليه خايبه، وماشي بحال داك الوقت اللي كنا حنا فاش عشنا ولا عاش والدينا ولا خوتنا ولا شنو. كان بنادم الحشمه وكانت شويه ديال الرضا وداكشي. دابا بنادم ما كيخاف ما كيحشم ما والو. وحنا كنتمناو لكل واحد يا ربي يديرهم في كفه وحده، هما ملائكه ما كيعرفوا والو، يا ربي ديرهم في كفه وحده ويكونوا بخير وعلى خير، قارين وواعيين. والوعي ثم الوعي ثم الوعي، لان الوليدات الا ما كانوش قارين وواعيين وطالعين في هذا الوقت ديال دابا راه ما كاينه حتى شي حاجه. وكنقول لكم شكرا، وجيت كنقسم معكم الفرحه ديالي، واخا ما وريناش هذاك الشيء مع كامل الاسف ديالي، لان شي عنده شي ما عندوش، ماشي غادي نبقاو بنادم يتفخم على شي حد. راه غدا عادي ديال الاولاد كل واحد شنو باغي، ولكن من طبق ديال السمك كل شي حوت، كل شي في الحوت، لا البيتزات ولا الحوت، جميع الانواع ديال الحوت هذاك الشيء اللي درنا ليهم. والناس اللي كياكلوا داكشي فيجيتاريان وما كياكلوش الحوت ولا اللحم، خاطو داكشي الخضر. زعما قلت لكم واحد الطابله زوينه صوبوها لينا ان شاء الله، تغدينا بها. والحلوى، الحلوى حنا ما حضرناش فيها لان حطينا لهم وخلينا مع الصحاب. راكم عارفين الدراري بلي كيكونوا مجموعين وداكشي، حنا كنا حاضرين على حساب ديك البلاصه. قالوا لنا ودي خصكم تكونوا حاضرين، الوليدات راه ما عرفتي وهذه بوحدهم ما يمكنش. حتى حنا ريزيرفينا معاهم، حتى حنا جلست انا وبا في واحد الطابله، والدراري خليناهم على خاطرهم ياكلوا وكيغنيوا والنشاط زوين تما. كنت هذوك الناس اللي كانوا معروضين في ديك البلاصه، واخا ماشي عندنا حنا معروضين، كلشي انسجموا معنا، كلشي ضحكوا معنا، كلشي قالوا للولدي مبروك، وضحكنا ولعبنا ودوزنا واحد النهار يكون فرحانين كلكم. يا ربي تكونوا فرحانين بوليداتكم، يا ربي نتوما يا ربي دوك الوليدات دير لكم فيهم داكشي اللي تمنيتو، يكونوا من الاحسن من احسن من احسن يا سيدي ربي. راه كيف ما كنقول لكم، كيف ما كتجيني النفس على وليدي كتجيني حتى النفس على الوليدات، يكونوا فرحانين وسعدانين وقارين وناجحين ومستقبل زاهر ان شاء الله. الوليدات وخوتي خواتاتي كيف ما كنقول لكم انا، دخلوا عندي لهاد القناه، فرحوني وخليوا لي واحد التعاليق زوينه لوليدي. وكنقول لكم من كل شيء اللي عنده، كيف ما كنعاود نقولها، عنده هذا النهار بحالو بحال وليدي. كنقول ليه حتى انا عيد ميلاد مبارك سعيد، وكل عام وانت بخير وتكون فرحان، والعقبه 100 عام ان شاء الله يا ربي. وتفرحوا بوليداتكم كيف ما بغيتوا يا سيدي ربي، ويكونوا ناجحين وقارين. هادشي اللي كنقول، القرايه كنحمق على الوليدات اللي كيكونوا عاطين عقلهم للقرايه، لان كيف ما كنقول لكم بلا قرايه ما كاين والو. حيت هذا عهد اخر، ماشي العهد اللي كبرنا فيه ولا اللي هادشي كلشي تطور وكلشي ولا خاص القرايه، خاص بزاف الحاجات وهذه. والجهل راه ما كيؤدي الا الجهل ما كيؤدي الى طريق الفساد والبخل وبزاف الحاجات اللي ما كتاخذ حقك، ما كتعرفش كيفاش تاخذه، ما كتعرفش كيفاش دوي، ما كتعرفش كيفاش تدافع على نفسك. وكنطلب الله وسيدي ربي يا ربي، والله اكبر ثم الله اكبر، الله اكبر. قال لك ادعي الله بالاسم ديالو اللي هو الله اكبر. يا رب العالمين يكون وليداتنا وليدات المسلمين ومنهم وليدي احسن في الظروف كيف ما تمنيناهم. مستقبل ان شاء الله يكون منور، ويكونوا فرحانين وقارين الى الامام. وكيف ما كنتمناو منهم يا ربي كل واحد يجي داكشي اللي تمنى في قلبه ينالوا ان شاء الله في الكبر ديالو، يكونوا بخير وعلى خير، ويبروفيتيو في القرايه ديالهم. واحد الوالدين ديالهم باغيين لهم داكشي اللي باغين، والله يبعد عليهم طريق الخيبه، والله يبعد عليهم كاع الصحاب اصدقاء السوء كيف ما كنقولوا. يا ربي تبعدهم من وليداتنا وتفرحهم وتنجحهم. والى فيديو قادم ان شاء الله خوتي خواتاتي، وشكرا.